السلام عليكم خوتي. Le président monsieur تبون راهو يلمح باش يحل الحدود بيننا وبين المغرب او المروك كما يقال لها. واش نقول لكم، الى راكم d'accord ديرونا like، الى ما راكمش d'accord ديرونا like و partagez خاوتي. انا pour moi les frontières على حسب واش راني نشوف normalement لازم يتحلو، ça fait bien longtemps، mais على حساب ال système اللي كان عندنا الله غالب. خاوتي partagez la vidéo هذيا وان شاء الله فيها خير ان شاء الله. هاي السلام عليكم.